تنتشر ظاهرة التهريب في شمال سوريا بشكل كبير على طرفي الحدود السورية التركية. هنا في مدينة سلقين بريف إدلب بدأت قوات المعارضة بالعمل للحد من هذه الظاهرة بعد مطالبة شعبية بمنع التهريب. وطز بالمهربين على راس سوار سليم عبوا القلب المصرات عالثورة ما سائلين. طز بالمهربين. تم إنشاء مجلس عسكري موحد يضم عدة ألوية وكتائب، وكان من أولويات عمله الحد من تهريب السلع السورية إلى تركيا ومنع إقامة الحواجز العسكرية التي انتشرت بشكل كبير على الطرقات الموازية للحدود السورية التركية في ريف إدلب، التي كان من اختصاصها تسهيل مهمة التهريب مقابل رشاوي مالية حسب ما يقول قائد المجلس العسكري في سلقين. مدينة سلقين باعتبارها مدينة مجاورة للحدود التركية كانت تعاني من كثرة التهريب من بعض الثوار، والحمد لله بفضل الله تعالى تم مشاركة جميع القوى من أطمة إلى دركوش بإنشاء هيئة شرعية لوضع حواجز شرعية لمنع تهريب المواد إلى تركيا والحد منها. سلقين بلد محررة من أكثر من سنة، طبعا الانفلات الأمني فيها مثل أي بلد تتحرر جديد بسبب بعض القوى كانت متحالفة مع ألوية وكتائب من برات المنطقة، فكنا ما نقدر نحاسب أي شخص مسيء. الآن بفضل الشباب وبجهودهم وتفهمهم للوضع تم تحالف معظم القوى والفصائل المقاتلة في سلقين تحت اسم المجلس العسكري في مدينة سلقين، ومنهم لواء صقور سلقين ولواء هنانو وحركة أحرار الشام الإسلامية. شكل المجلس العسكري بالتعاون مع المجلس المحلي قوى أمن الثورة من أفراد مدنيين وعسكريين لضبط الأمن ومكافحة الجريمة، بالإضافة لتنظيم المرور وضبط الأسعار في الأسواق وغيرها من المهام. عم نقوم بالدوريات ليلية يوميا للحفاظ على أمن المواطنين، وهالشيء هذا موجود بشهادة الأهالي في سلقين. يعني نحن لجنة لمراقبة الأسعار في السوق، بعض الناس عم يستغلوا ظروف الحرب وعم يرفعوا الأسعار، نحن عم نراقبهم. في مخالفات بناء، ممنوع بناء أي إشادة بناء على أملاك العامة خاصة أملاك الدولة، ممنوع منعا باتا. نحن طلعنا قرار ممنوع حفر آبار ضمن مدينة سلقين وريفها سواء داخل المخطط أو خارج المخطط، وعندنا كثير عقبات نحن عم نعانيها نحن يوميا، منها عدم وجود لباس موحد للعناصر، فالناس ما عم تعرف انه هو مش شرطه ولا ما شرطه، ان كان جيش حر او غير جيش حر. نحن في عندنا الشباب كلهم من العناصر ما عندهم رواتب، نحن ما عندنا امكانيات كثير ضعيفه، فنحن نطلب تخصيص رواتب، هي احد العقبات عندنا، يعني الناس كلهم عندنا علاج، ونحن خرجنا لله تعالى والحمد لله. يعني حتى الان عم نعاني موضوع المادي تبعت الكيف، الناس بدها تعيش يعني تبعت الكيف مع الاهالي والناسحين، عم نصطدم نحن ببعض الافراد اللي هن منتسبين لمجموعات مسلحه من كتائب والويه مقاتله، فهو عم بيعدوا حالهم انه هن فوق القانون، فهي نحن عقبه نحن تجاوزناها من خلال دعم المجلس العسكري اللي عم يتواصل مع مجموعاتهم، الحمد لله مشي الحال عم تنفذ الاحكام بشكل اصولي. يرى المدنيون أن ضبط الأمن في المناطق التي تقع تحت سيطرة قوات المعارضة مطلب شعبي، ويطالبون بالاستمرارية بالعمل وتطبيق القوانين على الجميع دون استثناءات. نطالب القوى أمن الثورة والمجلس العسكري بتطبيق القوانين على الكل، يعني ما في واسطات مثل زمن النظام، هذا ابن مسؤول، هذا قائد كتيبة، هذا ثورجي، كلهم مثل بعضهم، وتخفيف الحد من السلاح بين المدنيين وبين المدينة. يعني العالم كرهت السلاح، شو ما كان يكون ثورجي، جيش حر، جيش نظامي، شبيه، كله نفس بعضه، كرهت السلاح. منع التهريب وحفظ الأمن وتنظيم المرور هي بعض الخطوات التي يقوم بها المجلس العسكري وقوى أمن الثورة في سلقين، بينما يجد المهربون طرقا وأساليب أخرى. لموقع دمشق بيورو، عصام عبد الحميد من مدينة سلقين بريف إدلب.